النهارده كان اول يوم ليا اتعرض للبيروقراطيه الورقيه المصريه، لكن اللي حصل معايا اغرب من اللي حصل لعادل امام في فيلم الارهاب والكباب. عايز تعرف ايه اللي حصل لي بالظبط؟ اتفرج على الحلقه الاخيره. عايزك تتخيل معايا النهارده ان في كائن فضائي نازل من فضاء، وهو اول مره يشوف البشر في حياته، اول مره يشوف البشر. بس يوم ما نزل على مدرسه الساعه 10 الصبح، راح تسلم اوراق وراح تسلم ارقام الجلوس بتاعت ثانويه عامه. يا ترى كان هيشوف ايه الساعه 10 الصبح؟ فاما انا قعدت معاه وسالته قلت له انت شفت ايه؟ قال لي انا شفت ملايين من الاجسام شويه لحم ودم، الاجسام البشريه الشابه، الكائنات في ذروه نشاطها، وكلهم ماسكين كارت ضيق كده وصغير لونه اصفر مش عارفين بتاع ايه، وكلهم واقفين في ممر ضيق جدا مستنيين. في اتنين واقفين في اوضه او في صندوق مكون من خرسانات، في اتنين قاعدين كل واحد بيدخل يبدل الكارت الاصفر بورقه. ملايين من الاجساد البشريه وملايين من الشباب في طاقه ذروتها قدام موظفين اتنين بس عمالين يبدلوا اوراق تحت درجه حراره 40، وكله جايب صهد من كل حته، والاجساد دي بتزق في بعضها وبتلزق في بعضها. فالكائن الفضائي ده بيسالني هو انتوا كنتوا داخلين حرب؟ يعني كان في مجاعه، كان في حاجه؟ فانا قعدت اضحك كده وبتاع. فالمهم قال لي انا لاحظت حاجه غريبه برضه. قلت له لاحظت ايه؟ قال لي انا لاحظت ان كان في اوضه فوقيهم، اوضه مكيفه اصطناعيه. قلت له يعني ايه مكيفه اصطناعيه؟ قال لي يعني عندها حاجه اسمها اللي انتوا بتسموها تكييف. قلت له تكييف. قال لي انا مش عارف ليه مجموعه من البشر تحت درجه حرارتهم 40، في واحد او واحده فوق انا مش عارف محطوطه في اوضه درجه حرارتها يعني حوالي 15 25 على حسب يعني، وهي لوحدها. يعني انا مش فاهم دي حاجه برضه. المهم ان لما نزل تاني كان حته مربعه مساحه فاضيه مكتوب فيها شباك. ايوه شباك. ورا الشباك ده في اتنين كائنين بشريين قدامهم كومه ورق كبيره جدا. قال لي مش الورق ده عباره اصلا عن شجر ميت بس انتوا فردتوه؟ قلت له جدع انت بتفهم. قال لي مش. قال لي ومحطوط عليه شويه حبر ازرق، وكل البشر اللي في الطاقه وفي شبابهم العار عايزين يوصلوا للنقطه دي، للشباك ده. كلهم بيتخانقوا عشان يوصلوا للشباك ده. ولاحظ 3 ملاحظات. اول ملاحظه لاحظها ان الاجساد الشابه اللي كانت عماله تتصارع علشان توصل للشباك ما كانتش بتتخانق مع الناس اللي ورا الشباك اللي المفروض يكتروا عددهم او على الاقل ينظموا صفوفهم، لا كانوا بيتخانقوا مع بعض. كل واحد كان بيتخانق مع اللي وراه لان كانوا شايفين ان ممكن ياخد مكاني او ان انا كده ممكن اتاخر، مش عارفين ان المشكله اصلا في الناس اللي واقفه ورا الشباك. ده اول ملاحظه لاحظها الكائن الفضائي. انا ماليش دعوه يا جماعه، هو الكائن الفضائي اللي جه وقال لي الكلمتين. المهم ان لا ما بينهم حتى لو ما كانوش بيعرفوا بعض عداوه شديده جدا، وبيتخانقوا وبيشتموا بعض بالفاظ بذيئه جدا. المهم ان هو كمل ولاحظ الملاحظه الثانيه. اللي لاحظوا ان في الكائنات الثانيه ورا الشباك، ويمكن في ابواب وغرف معينه لابسين قمصان بنص كم، وناس كبار في السن وشوشهم دايما مكرمشه وعمرهم ما ضحكوا. كل شويه وكل 5 دقائق يخشوا ما بين الزحمه ويشدوا في بعض ويتخانقوا مع ده ويضربوا في ده ويفرضوا سلطه وسيطره، رغم ان هم ما عندهمش لا سلطه ولا سيطره تنفيذيه ولا اي حاجه. ويقولوا لهم اهدوا احنا نظبط الدنيا. دي الملاحظه اللي هو لاحظها. الفكره بقى ان هم كل ما بيقولوا كده ما بينفذوش اي حاجه، بيقعدوا يقولوا ماشي احنا هنظبط الدنيا مالكوش دعوه انتوا، ولكن في الاخر لا بيظبطوا الدنيا ولا نيله. دايما عاملين نفسهم مشغولين، وراهم التزامات، وراهم اولويات كتيره جدا. المشكله بقى اللي هو لاحظها ان الناس دي بتحاول تفرض سيطره على الشباب اللي داخله تاخد الاوراق، يا اما بالزعيق يا اما بالترهيب يا اما بالتهديد ان انا مش هخلص لك ورقك وان انا همرمطك شويه. وبيحاولوا يفرضوا سيطره نابعه من جوه ومن ضعفهم على حسب تحليل الراجل الفضائي طبعا في الناس الغالبه او الشباب العارمه اللي واقفه. وده اللي بيزيد توتر وبيخلي الشباب تتخانق مع بعضها اكتر من غير ما بدل ما تتخانق مع الناس اللي موجودين جوه حقيقي. ثالث ملاحظه لاحظها وهي اللي انا لسه قايلها، انه في اعلى المبنى فوق في اوضه معزوله مكتوب عليها مكتب المدير. جوه الاوضه دي كائن بشري واحد قاعد على الكرسي في تكييف ملهوش دعوه، رغم ان هو لو نزل هيقدر يصلح كل الاصلاحات اللي الناس اللي لابسه قمصان بنص كم تحت مش عارفه تصلحها. ولكن لقيته بيكتب تقرير. قلت له انت بتكتب ايه؟ قال لي هكتب التالي. انا بكتب تقرير علشان هطلعه علشان نشوف بقى هل هنستعمر الارض ده ولا لا، وهننزل في انهي منطقه بالظبط. فالمهم ان هو لقيته كتب في التقرير هذا الكوكب غريب به بشر
يحيطون انفسهم بطوابير وطوابير، والمزيد من الطوابير التي لا معنى لها من اجل اوراق من اشجار ميته، وفي نفس الوقت يخترعون انظمه معقده لكي يعقدوا الوصول لتلك الاوراق. وان الشباب العارمه بدلا من ان تواجه النظام في حد ذاته تواجه بعضهم البعض في منافسه شرسه جدا. المسؤول الحقيقي عن هذا المكان يجلس في مكان بعيد ولا يكترث في الامر. وفي نهايه الورقه والتقرير كتب: انا لا افهم البشر، ولكن اعلم انهم يعانوا جدا وبشكل يومي للحصول على اشيائهم البسيطه. فبصيت له كده وقلت له: يا ابن اللعيبه، ده نفس اللي حصل معايا النهارده علشان اخد ورقه زي دي. قال لي: حصل معاك ايه يا ابولا؟ قلت له: بص بقى، انا النهارده مش هحكي لك عن انجازاتي وحكاياتي ومواقفي البطوليه وازاي حللت ده من وجهه نظر فوكو وازاي كنت عبقري بلا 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 بلا. المهم عايز احكي لك ايها الكائن الفضائي ان الموقف ده بيعدي بيه كل بشري، وكل واحد بيتفرج على الفيديو ده اللي انا هعمله هو حاسس بالموقف ده بس مش لاقي حل، علشان كده هو قاعد بيتفرج على الفيديو. وعلشان كده كمان هيكمل الفيديو للاخر، لان في اخر الفيديو في حل للمشكله والمعضله العويصه دي، وحل نابع من الشخص ذات نفسه والفرد ذات نفسه. المهم على الملاحظات الثلاثه اللي هو قالها، قلت له دي نفس الملاحظات اللي انا لاحظتها بالظبط. المهم ان في وسط الزحمه والوقفه اللي بره اللي انا كنت واقفها كان في مدرس وموظف واقف كده كل عجرفه عمال يزعق للناس، يزعق لي بصوت عالي وعمال يقول لي: انت مين؟ اطلع بره، ايه اللي جابك هنا؟ انا اللي بنظم الصفوف، انا اللي بوحد الكراسي، انا اللي بدخل، انا مدمر العوالم، انا والحديد التانى وكل هذا الكلام، وانت بتعمل ايه هنا؟ وعمال يزعق لي ويزعق لكل الناس اللي قاعده، ويزعق بطريقه استنفاريه جدا وكانه اول مره يمسك سيطره شيء معين يعني. المهم في البدايه ان انا كنت بفكر عدو ليه؟ لان عقلنا دايما متبرمج يا اما ده صديق يا اما ده عدو، تهديدات. ولكن لما روحت وفكرت فكرت كده وصعب عليا الصراحه يعني. ليه بقى؟ لان لما روحت افتكرت عالم نفس نمساوي اسمه ألفريد إدلر. ده كان صديق لفرويد، ولكن اختلفوا على حاجه يعني خطيره جدا، وهي عقده النقص او السلطه التعويضيه. لما الانسان بيكون مقهور في حياته، منبوذ من اهله، او في مدير اعلى منه بيفضل يرمي الاتهامات عليه ويفضل يزعق له، مديره بيهينه، مرتبه بيتاخر دايما، مش بيحصل على العائد مقابل الكفاءه او الاداء اللي بيأديه، والمجتمع مهمشه مش مديله الاهميه الحقيقيه اللي المفروض يحصل عليها، وجواه احساس ان هو لا شيء، فبيحاول يعوض الاحساس ده في اي شخص اضعف منه، سواء كان طالب، سواء كان شخص عادي جاي يخلص وقت، او طالب جاي يستلم رقم جلوسه، علشان يحس ان هو اسد، ولكن اسد وهمي، علشان يحس ان هو له قيمه حقيقيه يعني. انا مش بقول نبرره، ولكن انا بقول ان الفهم اول طريق العلاج. لما تعرف ان اللي قدامك ده اصلا جريح وبيتألم زيه زيك، وان هو برضه بيعاني عشان يخلص اوراقه اللي هو بيقعد يعطلها لك، هتعرف ان هو كمان مظلوم، وان مش ده برضه اللي المفروض نهجم عليه او ان احنا نلوم عليه. ان الملاحظه الثانيه اللي الراجل الفضائي ده لاحظ حاجه غريبه جدا. استنى. لاحظ ان الطلاب طول ما هم موظفين او المدرسين اللي جوه بيأخروا لهم ورقهم، هم بيتخانقوا مع بعض. يا ابني انت غبي يا ابني، بيبطلك ورقك قاعد جوه، خش تتخانق مع جوه. انت ليه بتطلع تتخانق مع صديقك اللي هو اصلا جاي لنفس المشكله؟ هو جاي كمان يخلص ورق، يعني ليه بتحس بالتهديد منه هو؟ المهم ان انا لما فكرت في المشهد ده، ان احنا واقفين في نفس الطابور وعندنا نفس المشكله وكلنا بنخلص نفس الورق، يعني المفروض ان احنا حلفاء بنتحالف مع بعض ضد الشخص اللي يخلص لنا الورق. والفكره بقى ان الموظفين او المدرسين بدل ما بيحلوا المشكله بيزودوا الطين بله، علشان برضو ايه السلطه التعويضيه بتاعتهم تزيد. المهم يا شريك السيادي، انت شريك السيادي، شريكي في النخبه الجديده، النخبه اللي مش بيفهمها اي حد، النخبه اللي بتصنع الانسان الاعلى. اصل هقول لك على حاجه، الانسان ما هو الا حبل مشدود بين الحيوانيه والانسان الاعلى، والطريق الى الانسان الاعلى دايما مربوط بيا انا، فتجي لي هخليك الانسان الاعلى، لكن هتروح لمكان تاني. والمهم يعني ان المكان ده للنخبه يعني، فاللي بيجي ناس عاليه ارستقراطيه فكريه. كان في عالم انا قرات له اسمه رينيه جيرار، اسمه فرنساوي، يعني واحد من اشهر فلاسفه فرنسا. كان عنده نظريه كبيره جدا بتقول لك عنوانها آلية
كبش الفدا. بيقول ايه بقى الفيلسوف ده؟ بيقول لك لما ما يكونش في عدو واضح، لما يكون المجتمع في حاله توتر وتاهب دائم ودايما في زحمه شبه اللي بيحصل كده، ما بيكونش في عدو واضح، انت مش عارف مين عدوك الرئيسي، هل هو الموظف اللي ملهوش لازمه، ولا المدير اللي قاعد فوق، ولا الوزير التربيه والتعليم، ولا النظام، ولا السلطه لو انت قاري الفوكو، ولا نظام الخطاب، ولا ايه بالظبط؟ ولا انت مش فاهم، يعني انت مش فاهم هل المديريه، ولا المحافظه، ولا الوزاره، ولا الدوله، ولا العالم؟ انت مش عارف تحدد فين العدو بالظبط، لانك لو حددت العدو هتهجم عليك، فانت بما انك مش عارف تحدد مين العدو بالظبط بتبدا تخلق كبش فدا. البشر بيحبوا يختاروا اقرب شخص بالنسبه لهم او اقرب حد ليهم يرموا عليه كبش الفدا، سواء بقى يضربوه ويشتموه ويحرقوه يعملوا في اللي هم يعملوه. ودي عن تجربه شخصيه، انك الشخص اللي جنبك هو ملوش دعوه، هو واقف في الطابور لازم تنكش علشان تتخانقوا مع بعض، هتشتموا بعض ليه؟ عشان مش عارف تخلص ورقه قدام، لان الغضب ده بيريح البني ادم شويه، بيحس ان هو يعني بلاسيبو برضه شبه الفيديو اللي فات، ان هو بدا ياخد حقه. الطابور هو نظام مش واضح ملامح، في زحمه، في ندره، الوقت قصير، الموظفين هيمشوا كمان شويه، انت عايز تخلص ورقك، انت وراك مشاوير، وراك شغل، وراك مذاكره، في غموض، مين اللي عليه الدور دلوقتي؟ لانك برضه في البدايه بيكون زحمه كده، ومين اللي هيدخل؟ هل هينقي من بتوع ادبي ولا بتوع علم ولا بتوع علم رياضه؟ انا بتكلم على نفسي يعني. كل ده بيولد توتر، فالتوتر بيولد مخرج، حاجه للمخرج، انت محتاج تخرج الكبت او التوتر ده، فبتختار اي حد. انت السبب، انت اللي اخدت دور، حتى لو هو ملوش دعوه واقف وراك، بس انت اللي اخدت دور، انت السبب، خلي بالك. ونسيب الهدف الرئيسي اللي المفروض نتوجه له، هو نتخانق مع بعض، لا حول الله يا رب. ودي انا يعني زعقت لما انا كنت هناك، زعقت للشباب اللي عماله تتخانق مع بعضها، يا ابني انت قدامك مؤسسه لازم تطالب بحق عندها، انت ليه بتتخانق مع الافراد؟ انت بتخلي فيها ايه؟ المهم ما علينا، مالناش دعوه، المهم ان الناس بقى تنسى الازمه الحقيقيه وتبدا تتخانق مع بعضها، واللي ورا الازمه دي هو النظام ذات نفسه بالظبط، اللي قاله العبقري الثوري ميشيل فوكو. ميشيل فوكو انا شخص بحبه جدا، بحب كتبه. فوكو فيلسوف فرنسي ثوري، اللي انا ما شاء الله حاطط له صوره عندي في الاوضه، هو وفريدريك نيتشه وسبينوزا والناس دي. المهم بيقول لك ايه؟ بص هقرا لك. طب بيقول لك السلطه لا تحتاج الى قمع مباشر، السلطه ذكيه بتنظم الفضاء والزمن بطريقه تجعل الافراد يسيطرون على بعضهم بانفسهم. يعني الحكومه مش محتاجه تجيب عساكر تنظم الصفوف، انت سيبك بس اديهم فتره معينه وزمن قصير ومكان معين، خلاص. نظم الطابور بشكل غبي من غير تقسيمات حقيقيه، ادي عدد موظفين قليلين موجودين، حط زمن فترته قصيره، مكان وفصل ضيق، خلاص. انت مش محتاج تصنع فوضى، الفوضى سوف تصنع لوحدها زي الانبساط كده. اولا طب علشان نحل مشكله ان احنا بنتخانق مع بعض بدل ما نتخانق مع المؤسسه الحقيقيه، هقول لك الحل الفردي ثم اقول الحل على المجتمع كله، انك توعي اللي حواليك. يا جماعه احنا بنتخانق مع بعض ليه؟ ما نتخانق مع المؤسسه اللي هي السبب اصلا، يعني لو عايزين تتخانقوا، او ننظم صفوف واحده واحده، كل واحد هياخد دوره. العدو مش احنا يا جماعه، يا جماعه في كل فيديو اقول لك ان العدو مش صديقك، مش زميلك اللي جنبك، العدو دايما هو اخر واحد تتوقع ان هو العدو الحقيقي. ما تخليش السلطه التعويضيه دي فيه، خليك الانسان الاعلى. ولا ايه؟ انا سامعك يا فهرر وانت عمال تقول بيروقراطيه، ما قلتليش يا فهرر يعني ايه بيروقراطيه؟ البيروقراطيه دي سمعتها كتير، بس النهارده عرفتها بالجسد، الحقيقه، الواقع. كان في عالم الماني اسمه ماكس فيبر كتب عن البيروقراطيه المثاليه، كان حاطط لها شويه قواعد كده من 100 سنه. كان بيقول لك ايه؟ تخيلها كآلة، كل ترس في مكانه، في قواعد صارمه وثابته، في تخصص دقيق، ومفيش محسوبيه، ولا بنت المدرس الفلاني ولا ده ابن المدرس الفلاني تعالى ندخله الاول، ولا ابن مش عارف ايه عشان المحسوبيه دي احنا عارفينها كويس قوي، ابن حد مهم هتخش، مش ابن حد مهم مش هتخش. لكن ماكس فيبر بيقول لك كده، لازم يكون في قوانين ثابته وقواعد ثابته تمشي عليها يوم. اللي هو اللي احنا بنعمله دلوقتي ده عكس اللي قاله فيبر بالظبط، والورق ما بقاش هو الوسيله اللي نقدر نوثق بيها الاشياء او نعطي الاعتماد بيها، لا بقى هو الغايه. انا بتعلم علشان اخد ورقه، بص بقت هي الغايه، مش بتعلم هدف العلم. انا بروح المدرسه مش علشان اخد تصريح يسمح لي بالامتحان، لا عشان اخد ورقه.
ارميها بعد ما اخلص امتحاناتي. النتيجه النظام بقى يستهلك وقتك، طاقتك، اعصابك، من غير ما يطلع لك اي خدمه حقيقيه. اكتر شخص وصف البيروقراطيه دي بكل معانيها فرانسيس كافكا. عايش نفس الاحساس ده من 100 سنه، وكتب روايات كتير، من اشهرها روايه القلعه، روايه المحاكمه، روايات كتير. ان هو بس العبقري، احنا عندنا عباقرة احنا كمان. يعني عادل امام عملها في فيلم الارهاب والكباب، بطل بيحاول يخلص ورقه. هو خلي بالك الموضوع مش محتاج ان احنا نستهتر بيه، ان انت اصلا في ظل الحكم تكنوقراطي، وفي ظل اللي احنا الرأسمالية في فجوتها، وفي ظل كل هذا الكلام لسه ماشيين بالنظام البيروقراطي السيء ده، المعكوس ده، الغير عقلاني، المعتمد على المحسوبيه. ازاي نتعامل مع الكفكويه او البيروقراطيه الكفكويه اللي احنا عايشينها دلوقتي؟ اولا افهم ايه واجبك وايه حقوقك. لازم دي حاجه بسيطه جدا، المفروض اي مواطن يكون عارفها، بس احنا للاسف مش عارفينها. اولا اقرا القوانين. في حد ما بيقراش القانون بيفضل فريسه لاي مفترس يستغل ثغرات القانون عشان يدخل له بيها. انت هنا حضرتك في النخبه، حضرتك انت هنا مع الفهرر، ما بتقراش القانون، امال انت معايا ليه؟ معايا ليه؟ حضرتك احنا هنا مجتمع سيادي، انت شريك معايا في السياده الفكريه اللي احنا بنحاول نصنعها ونصنع تاثير. شويه شويه وهرقيق لحد ما تبقى مساعد الفهرر شخصيا. مش يمكن طبعا، ولكن لازم تقرا قوانين، لازم تكون شخص عبقري. ما بنختارش اي حد، خلي بالك. بص بقى، اللي هيحل لك المشكله دي الكتاب ده، فريدريك نيتشه، العبقري المجنون، الشخص اللي انا بحبه. في كتابه هكذا تكلم زرادشت، قال لك الله مات واحنا اللي قتلناه، حلم بالانسان الاعلى، وان الانسان هو حبل مشدود بين الحيوانيه والانسان الاعلى، ويجب علينا ان نصعد ونكون الانسان الاعلى. اللي قال على نفسه ما انا الا منبئ بالصاعقه، انا القطره الساقطه من الفضاء، وما الصاعقه التي ابشر بها الا الانسان المتفوق، الانسان اللي قادر يخلق قيمه بنفسه، اللي بيعيش الحياه زي ما هو، انسان قوي، مش زي ما بيريد المجتمع او زي ما المجتمع عايش، لا، عايش حياته الخاصه. النهارده في الطابور انا شفت قطيع من الناس، شفت ناس بتتخانق ومش فاهمه ايه اللي بيحصل، ناس مش فاهمه حقوقها، مش فاهمه قوانينها، عمرها ما هتوصل للانسان الاعلى. ناس نيتشه قال عليهم الانسان الاخير. ويل لنا، لقد اقتربت الازمنه التي لن يفوق فيها الانسان سهام شوقه، استخونه قوسه وتتراخى اوطاره، ما يكونش عنده شغف للحياه اصلا. اسمعوا، ها انا ذا منبئكم عن الانسان الاخير، انه من يقف متسائلا عن نفسه فلا يعلم امحبه ام ابداع ام تشوق ام توهج وكوكب، وستصغر الارض في ذاك الزمان فيطفر على سطحها الرجل الاخير، ان سلاله هذا الرجل لا تباد، فهي اشبه بالبراغيث، والانسان الاخير اطول البشر عمرا، انهم ياخذون قليلا من السموم حين يجدونها طلبا لملاذ الاحلام، اذا هم عملوا فانما يعملون للتسليه، محيزرين ان تذهب هذه التسليه بهم الى حدود الانهاك. وصف لك الانسان الاخير بتلك الصفات. اول حاجه مسطح ومبتذل، يحول كل شيء عظيم، كل فن عظيم، كل عمل، كل ابداع، كل علم، الى شيء حقير او شيء ليس له معنى او شيء تافه انا مش مهتم. شديد البقاء كالبرغوث، يقدر ينتشر بسرعه جدا، معدي. كل البشر هتلاقيهم كده، كل البشر الانسان الاخير، نسله كبير جدا، مخترع للسعاده الزائفه في وسط القطيع. وده اللي احنا بنشوفه النهارده، سعاده زائفه على السوشيال ميديا والسكرولات بدون هويه حقيقيه. مستهلك للمسكنات، مستهلك للمسكنات، يقدس المساواه في القاع، ومن يطمح للأعلى يصير مجنون، لا يريد أحدهم أن يتحمل تلك المسؤولية. أنا عارف إن أنت ممكن تسمع الكلام ده مش عارف تعمل، ولكن معايا أنت هتعرف تعمل. حاول تكون الإنسان الأعلى مستقل بفرديتك. اسمع الكلام، شوف النقد الحقيقي، شوف مين بيضحك عليك ومين مطير دماغك، شوف مين اللي بيحاول يصنع منك الإنسان الأعلى. لازم تعمل حاجة صغيرة. النهاردة أنا اتكلمت
بكره انت هتعمل، بعد غيرك وابنك هيعمل، وهيفضلوا فخورين بينا لان احنا الانسان الاعلى. القله القليله اللي فضلت لما انتشر الانسان الاخير كالبرغوث.